السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم جميعا، واعذرونا أمس ما نزلنا لكم شيء من الوصفات. اليوم بنزين إن شاء الله عسكريم بالبيت، بنزل لكم وصفته. العسكريم يحتاج كريمة الخفق 3 أكواب ورشة فانيليا، تخلطه في الخلاط إلى أن ينفش، بعدين تضيف عليه باكة دريم ويب وعلبة نستلة، وتصبه بعدين في هذه الصينية وتخليه 12 ساعة الفريزر. بعدها تحط النكهات اللي تبي، فهمتوا؟ صوص يعني توت، نوتيلا، اللي تبيه علينا وعليكم بالعافية.